عمرك لاحظت إن في ناس بتذاكر أقل منك بس دايماً بتطلع أعلى منك؟ يعني هو يذاكر ساعتين وإنت قاعد طول اليوم بين الكتب وفي الآخر هو اللي فاهم وإنت اللي بتراجع نفس الصفحة من الصبح؟ الناس دي مش عباقرة ولا عندهم خلايا سحرية في دماغهم. هم بس بيعملوا عادة صغيرة جداً بس بتغير كل حاجة. عادة بسيطة جداً بس فرقت بين الطالب اللي بيجري ورا الدرجات واللي الدرجات بتجري وراه. بس قبل ما نبدأ في السر ده، لو دي أول مرة تشوفني أهلا بيك. اشترك في القناة وخليك جزء من أصدقائنا وخلينا نبدأ. خلينا أسألك سؤال. عمرك بدأت تذاكر يوم وقلت النهاردة هبقى إنسان جديد؟ جبت النوتة، عملت جدول، سطرت بالألوان وقلت الترم ده غير أي ترم قبل كده، وبعد نص ساعة لقيت نفسك فاتح يوتيوب أو بتدور على قلم مش موجود أصلا. عارف الإحساس ده؟ ده لأنك بتحاول تغير حياتك مرة واحدة. لكن اللي بينجح بيغير عادة صغيرة بس بيكمل عليها كل يوم. خليني أقول لك مثال بسيط. في طالب اسمه كريم كان بيقعد يذاكر بالساعات بس بعد أول ساعة تركيزه بيطير. يوم قرر يعمل تجربة، بدل ما يذاكر 6 ساعات متواصلة قسمهم على جلسات صغيرة، 45 دقيقة مذاكرة بعدها 10 دقايق راحة، وسماها نظام ال45. النتيجة؟ دماغه بقت صاحية، قدر يراجع أسرع، وبدأ يحس إنه فاهم فعلا مش بيحفظ وخلاص. كل اللي عمله إنه غير عادة صغيرة بس الالتزام بيها خلاه طالب مختلف. طيب ليه العادة الصغيرة دي بتفرق بالشكل ده؟ لأنها مش بتعتمد على الإرادة، بتعتمد على التكرار. كل مرة بتعمل نفس السلوك في نفس التوقيت دماغك بتتعلم إنها تدخل مود التركيز تلقائي. زي ما جسمك بيتعود يصحى لما المنبه يرن، دماغك كمان بتتعلم إنها تذاكر لما تبدأ أول خطوة من العادة دي. وده السر الحقيقي لكل طالب ناجح. التركيز مش بيجي من الحماس، التركيز بيجي من النظام، من إنك تبني عادة صغيرة وتكررها كل يوم. خد بالك، العادة مش لازم تكون ضخمة. ممكن تبدأ ب10 دقايق مذاكرة كل يوم. المهم إنك تكمل. ليه؟ لأن اللي بيكمل هو اللي بيتغير، مش اللي بيبدأ حماس ويبوظ تاني يوم. في خطأ شائع بيقع فيه معظم الطلبة، وهو إنهم بيستعجلوا النتيجة. عايز يشوف نفسه بعد يومين بقى أينشتاين. بس التغيير الحقيقي بيبدأ لما تتقبل إن كل حاجة صغيرة بتضيف. إن كل مرة فتحت الكتاب حتى لو قريت صفحتين، أنت كده بتبني عضلة التركيز، وكل ما تكررها العضلة دي بتكبر. عارف الفرق بين الطالب العادي والعبقري؟ إن الأول بيذاكر عشان يخلص، والتاني بيذاكر عشان يفهم. وبيفهم لأنه عنده روتين بسيط بيخليه دايماً في حالة تركيز. في عادة كمان من أهم العادات اللي بتغير أي طالب، إنك تبدأ دايماً من الحاجة الصغيرة. ما تقولش هبدأ بكرة من أول المنهج، ابدأ بس بسؤال واحد: هعمل إيه النهاردة؟ ولو بسيط يخلي بكرة أسهل. اللي بيعمل كده بيكسب لأن كل يوم بيزود 1% على نفسه. وعشان تبني العادة دي صح، استخدم قاعدة اسمها عقلك بيحب السهولة. خلي كل حاجة في متناول إيدك. جهز مكان المذاكرة من بالليل، شيل الموبايل بعيد، افتح الكتاب قبل ما تفكر أبدأ ولا لأ. كل ده بيساعد دماغك تدخل على التركيز أوتوماتيك. بس خليني أقول لك حاجة مهمة جدا. العادة مش هتثبت لو مش مربوطة بهدف واضح. يعني لازم تكون عارف أنا بذاكر ليه، مش عشان الدرجات ولا عشان الناس تقول عليك شاطر، لكن لأنك عايز تكون النسخة الأفضل من نفسك. ده الإحساس اللي بيخلي أي عادة تستمر حتى لو اليوم صعب أو دماغك مش قادرة. وعايز أقول لك حاجة غريبة كمان. كل ما تلتزم بالعادات الصغيرة الحماس بيزيد تلقائي. الناس فاكرة إن الحماس هو اللي بيخليك تلتزم، لكن الحقيقة إن الالتزام هو اللي بيجيب الحماس. كل يوم تنجز فيه حتى حاجة بسيطة دماغك بتحفزك تكمل. النتائج بتتحول من بطء لثقة، ومن ثقة لنجاح، ومن نجاح لإنجاز فعلي. وفي لحظة معينة هتبص حواليك وتكتشف إنك بقيت الشخص اللي كنت بتحاول تبقى زيه من زمان. بس الفرق إنك وصلت بخطوات صغيرة، مش بانفجار حماس مؤقت. وفي النهاية، العادة اللي بتغير أي طالب ناجح هي البساطة. ابدأ صغير وكمل كل يوم. خلي هدفك واضح، وخلي النظام أقوى من المود، وساعتها
هتكتشف إن النجاح مش صدفة، النجاح عادة. وقبل ما تقفل الفيديو قولي في الكومنتات تحب الفيديو الجاي يكون عن إيه. الفكرة اللي تعجبكم هي اللي هنعملها الحلقة الجاية.